لكن هي في مجموعه اخرى من السيدات بيحصل لهم مرحله انقطاع الطمس في سن مبكر جدا، يعني في سن الثلاثينات او يعني بدايه الاربعينيات من العمر، ودي متلازمه اسمها البريماتور اوفيريان فيلير، وده بيبقى سببها ان المبيض اصبح غير قادر على انتاج البويضات وغير قادر على انتاج هرمونات الانوثه. فدول بيبقوا يعني سيئين الحظ، يعني ان هم بيبداوا القصه بتاعت انقطاع الطمس بدري شويه. ودي يا دكتور بيبقى لها طبعا تأثير على جسمهم وعلى شكلهم. طب حضرتك بتقولي في بعض الهرمونات اللي بتحدث تغيير ليها، طب ممكن ناخدها حاجة تعويضية يعني الهرمونات دي؟ عشان في برضو أقاويل بتقول إن ممكن السيدة لما بتوصل لسن اليأس ده أو سن انقطاع الدورة عشان ما تحسش بالتغيرات بتاعتها إنها تاخد بدائل هرمونية. هو ده من ضمن الموضوعات اللي يعني قتلت بحثا ونوقشت كثيرا، موضوع الهرمون التعويضي او ما يطلق عليه الاتش ار تي، هرمون ريبليسمنت ثيرابي. هو موجود في بلاد كتيره وموجود في مصر وموجود بدرجات مختلفه، لكن يعني جنرال سبيكينج احنا هنتكلم جنرالي او عموما، يعني بالظبط. احنا ما بنفضلش ان احنا ندي هرمونات تعويضيه للسيده اللي بتوصل لانقطاع الطمس غير لما تكون معاناتها شديده المعاناه. يعني عادة المعاناة اللي بتعاني منها السيدة عند انقطاع الطمس هو مثلا وجود ما يطلق عليه اسم الهوت فلاش، تبقى قاعدة في مكان بارد جدا، مكيفات كلها شغالة وهي تشعر بسخونة شديدة بتهب عليها. يعني دايما الست بتيجي تقول اللفظ أنا ده، حاسة إن في نار في جسمي، دايما الكلمة دي دايما الشهيرة يعني. في حاجة بتهب عليا، سخونية شديدة بتهب عليا، أنا بجري أفتح الشبابيك، أنا مش قادرة أستحمل القعدة في أي مكان. سيدات برضو بيشتكوا من بعض الشكاوى الأخرى زي عدم المقدرة على التحكم في أعصابهم، يعني انفعالاتهم تبقى شديدة عن المعتاد، ما تبقاش قادرة تتحكم في حزنها أو في فرحها أو في أعصابها. بتبدأ إحساس العصبية عندها والنرفزة تزيد، الزهق يزيد، تبقى دايما تعبانة وهي مش عارفة هي بتشتكي من إيه. يعني هي تعبانة، هي جنرالي تعبانة، جعانة بس مش عارفة تاكل، شهيتها للأكل مضطربة، فهي بتمر بمرحلة انتقالية أنا ما انكرش إنها صعبة جدا. عادة احنا بنحاول نتغلب على هذه المرحلة ببعض الأدوية وبعض اللايف ستايل موديفيكيشن اللي هي تغيير أسلوب الحياة قدر الإمكان. إذا وصلنا لمرحلة إن احنا فشلنا تماما وإن الأمور أصبحت يعني هي مش قادرة تتعايش بهذه الأعراض، في هذه الحالة بنضطر إن احنا نلجأ للاتش ار تي أو الهرمون التعويضي، لكن في حدود معينة وبنسب معينة، يعني مش مفتوحة قوي. مش مفتوحه، ومش اي شخص بيسمعنا دلوقتي ان هو يقول لا طب انا بحس بالاعراض دي فلازم الجا هي ليها مقاييس يا دكتور يعني؟ طبعا. طيب عايزين نعرف المقاييس وبرضه نقدر نقول يعني ايه الادويه، يعني ادويه اكتئاب بتاخدها مثلا، ادويه ايه اللي بتاخدها علشان خاطر تهدي من الروع او الخوف بتاعها دوت، او الشعور فعلا احساس صعب قوي انها يبقى حاسه بتغيرات كل شويه؟ بصي حضرتك، هو المانجمنت بتاع المرحله دي بينقسم الى عده اجزاء. اول يعني توصيه احب اوصي بيها انه ممنوع تماما ان هي تاخد اتش ار تي او هرمون ريبليسمنت ثيرابي او ما يطلق عليه الهرمونات التعويضيه دون استشاره طبيب امراض نساء. ده موضوع مهم جدا، لان حتى لو لجأنا لهذا القرار لازم نلجأ له في غضون معينه بجرعات معينه في توقيت معين وينتهي في توقيت معين. يعني ما يبقاش بتاخدوش موضوع على طول العمر كله يعني. ايوه صح. ولازم يكون متابع من دكتور امراض النساء، لانه قد يكون في بعض السيدات اللي عندهم مثلا فاميلي هيستوري، يعني اللي عندهم تاريخ مرضي في الاسره او في العيله لبعض الاورام السرطانيه في الثدي او في الرحم او في عنق الرحم، قد يكون بعض الهرمونات التعويضيه تشجع ان ده يحصل لهم، يعمل تحفيز للكانسر الموجود في الاماكن دي بالظبط كده، او يجعله يظهر اصلا وهو ما كانش موجود مثلا. فبالتالي الهرمون التعويضي تحديدا ما ينفعش يبقى اوفر ذا كاونتر دراج، يعني ما ينفعش يبقى دواء بيتاخد ان هي قررت انها تاخده زي قرص الاسبرين، لازم يكون تحت استشاره طبيب امراض نساء وفي مده معينه وفي توقيت معين وبمقاييس معينه وجرعات معينه. يعني يا دكتور حاب بتعمل لهم مثلا تحاليل معينه بيبان عندهم نسبه يعني الهرمونات دي قليله، فمفروض انها فعلا بتبقى الاعراض دي مسببه لها الشكل اللي حضرتك ذكرتيه، ان هو العصبيه الشديده، الشعور بان هو جو حر جدا وممكن يبقى فيه تكييف عالي يعني هو في تحليل اسمه الاف اس اتش، فوليكل ستيميوليتنج هرمون. هو ده التحليل اللي نقدر نحدد منه ان هذه السيده انقطعت عنها فتره الانجاب ودخلت في مرحله ما بعد انقطاع الطمس ولا لا. فهو ده التحليل الوحيد اللي نقدر نقول احنا دخلنا في المرحله دي ولا ما دخلناش فيها.
لكن احنا يعني عاده بيبقى الاعراض مع معرفه سن المراه بيخلينا نستغنى عن التحليل. بالظبط، عشان بتبقوا عارفين طبعا. بالظبط كده. طبعا احنا ما بنبداش تماما بموضوع الهرمونات التعويضيه ابدا. احنا بنبقى قلقانين على المراه بغض النظر عن قضيه الهوت فلاشز او السخونيه على العظم، على هشاشه العظم، لان هشاشه العظم بتزيد جدا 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 بعد ما بيحصل حرمان للجسم من هرمونات الانوثه اللي بيفرزها المبيض. فاحنا بنوصي يعني من خلال برنامج حضرتك احنا بنوصي دائما انه السيده بعد انقطاع الطمس لازم تعمل ما يطلق عليه اسم اشعه الدكسا. اشعه الدكسا دي اللي هي مقياس هشاشه العظام، وبناء عليه نيجي بقى لاجابه السؤال بتاع حضرتك. أيوة. اللي هو ندي علاج ولا ما نديش علاج، وندي علاج قد ايه، وايه نوع العلاج اللي نديه.